هلا هدفنا من هاي بدنا نبدا نرسم حرف K، راح اخذ انا خط من خطوط ال K، فخط من خطوط ال K راح ارسمه اللي هو هذا هيك. هلا هذا راح ارسم ال K هذا على ال Z zero. okay؟ يعني الارضية هاي راح تكون Z zero ارتفاع، وراح ناخذ هاي النقطة انا حاططها هيها، انا حاطط هون 0.20، يعني نفترض هذا ال X، هي الاكس اكسس وهي ال Y axis هون، وال Z هون احنا عم نطلع من فوق، فال Z هي هاي Z zero، وهون اجيت اخذت النقطة اللي راح ابدا منها هي هاي النقطة اللي هي 0.20، وبدي اروح على 0.7.5، فهاي النقطة من هون 0.7 يعني اتحركت بهذا الاتجاه نص، فال 0.2 ل point عفوا 0.7، فرحت من X 0.2 ل 0.7 فتحركت نص متر، ومن 0 ل 0.5 تحركت نص متر، فهذه طبعا 45 درجة حركتها. بدي ارسم هلا هذا الخط، راح بعدين بدي اعمل شيء ثاني. البوما راح يكون ال X تبعه، راح افترض ال X تبعه هو اتجاه الطول، فحخليه يلف ال X تبعه عشان فعلا احنا نفكر انه في قلم. ال X انا راح اركب القلم على هون على الطول تبعته بهذا الاتجاه، فهو لما يكون واقف وال X وال Y تبعه تحته هيك راح يكون هذه هيك، فراح الف حوالين ال X او حوالين ال Y بحيث انه تصير ال X لتحت. هلا بدي اياه يكون هذا يبدا من هاي النقطة وال X تبعه بدها تكون لتحت، طبعا نتذكر انه هاي ال X Y هي هيك، بس احنا عم نطلع عليها من فوق، هي الارضية تبعتنا. بدي القلم يصير هيك ال X ويتحرك بهذا الاتجاه. بدي هاي ال orientation تضلها نفسها طول الوقت. فال initial pose شو راح يكون؟ ال initial pose راح يكون المركز تبع ال tool راح يكون في النقطة هاي، وراح افترض ال tool ما لها طول، ما راح احط لها هلا طول، ممكن احط لها طول بعدين، راح افترض انه ال tool zero طولها، فكاني مسكت قلم ارتفاعه zero وثبته في ال origin تبع هاي، لازم يكون اتجاهه هون، مش راح يرسم اذا كان اتجاهه غلط، فاهمين؟ اذا القلم حرف هيك ما راح يرسم، لازم القلم يكون هيك بهذا الاتجاه، فطول الوقت لازم يضل القلم هيك. وهاي النقطة بدها تتحرك بخط مستقيم، الروبوت somewhere هون بده يتحرك بخط مستقيم، فبدي الآن أعمل path planning بين النقطة هاي والنقطة هاي، بس بده يكون Cartesian planning. بدي يمشي بخط مستقيم بين ال 0.2.0 وال 0.7.5. فبدنا نطلع هلا T initial وبدنا نطلع T final. هلا خلينا اول شيء نطلع على الزاوية، ايش لازم تكون الزاوية؟ هلا احنا ال X اظن في البداية بكون متجه باتجاه ال X، I think هيك بتذكر هلا لما نرسم ال Q nominal تبع البوما. فاذا ال X باتجاه ال X، وين انا بدي ال X يصير؟ باتجاه ال Z، ال negative Z. فبده يلفه حوالين مين؟ حوالين ال Y. كم الدرجة؟ 90 زائد 90 ولا ناقص 90؟ اظن هي بتطلع زائد 90 معي هلا. اظن هلا بشوف، هلا بشوف حسب وين ال Y، لانه انا هون مش حاطط كني right hand، هذا مش right hand system، right hand. لا مش هذا غلط اللي انا راسمه هون غلط، اللي هو مش right hand. فبدي الف حوالين ال Y 90 درجه عشان القلم تبعي بدل ما كان هو هيك يصير موجه على الارض، فبده يصير باتجاه ال minus Z. حتى يصير هيك بدي الف 90 درجه حوالين ال Y. اذا انا بدي هون rotation حوالين ال Y بمقدار pi على. طيب شو ال X initial وال X final؟ هيهم. فانا بدي T initial شو يكون؟ بدي T initial يكون يبدا 0.200، okay مزبوط. وال rotation حوالين مين ال rotation؟ حوالين ال Y. انا اظن عامله حوالين ال Y، هلا بنشوفه. لا هي مزبوط، هي حوالين ال Y ب 90 درجه. بدي الف حوالين ال Y ب 90 درجه، احنا لما نلف حوالين ال Y شو بنعمل؟ zero. اظن كنا نعمل 1 0 1، مزبوط هيك كنا نعمل؟ لا لا العكس، لا العكس، هدول هاي الواحد والثانيين zeros، فلازم تكون هذه 1 0 0 0 0، مزبوط؟ okay؟ وبعدين ايش بدي احط هون؟ بدي احط cosine، بس تذكروا انه ال Y كانت معكوسة، هذه كانت positive وبعدين هذه negative هون، فراح احط هون cosine pi على 2 sine pi على 2 minus sine pi على 2 و cosine pi على 2. ايش هاي سميناها؟ T initial. هاي pose، وضعية معينة للروبوت بدي يبدا منها، فكاني عمالي بقول بدي الروبوت المركز تبعه يكون في 0.20، وبدي القلم تبعه يكون لافف 90 درجه بحيث. انه يكون بهذا الاتجاه. بعدين شو بدي اعمل؟ بدي احركه بخط مستقيم. ف T final شو راح تكون؟ ايش راح يكون الاختلاف بين T initial و T final؟ الاختلافين الاساسيين، ال orientation ما راح يتغير، مش بدي القلم يضل موجه لتحت. شو راح يتغير؟ ال point 2 بدها تصير 0.7 وال zero بده يصير، فهي ال T final. فال T final راح تصير نفس ال rotation اللي هي cosine pi على 2 0 1 0 minus sine pi على 2، بس هون ال point 2 راح تصير 0.7 وال zero راح تصير 0.5 وهذه 0 لانه راح نضلنا بال Z 0 0 0. ال pose ال initial وال pose ال final، هذا بقدر اطلع له Q i وهذا بقدر اطلع له Q i، بس انا اتحرك بينهم Cartesian. ال T initial هو بلف ال end effector اول ولا بيمشي اول؟ عشان اذا بيمشي اول قبل ما يلفها بصفي في خط زيادة راح يكون. احنا اللي راح نعمله، راح اول initial position تبعه لما يبدا راح يكون موجه ال effector بالاتجاه الصحيح. طيب يعني انا ما راح انقله من الوضعية ال nominal تبعته لل T initial وبعدين من ال T initial لل T final، انا راح ابلش من هون، راح اعترض انه بلش. هلا انت اذا بدك تشتغل بدك ترد تعمل كمان شيء، تنقله من الوضعية ال initial تبعته لل T initial، okay؟